سميتي مروان، العمر ديالي 20 سنه. لعبه Free Fire واحد اللعبة اللي زوينة بزاف واللي كنلعبها ديما، وصراحة اللعبة الوحيدة اللي كتخليني بعيد على المشاكل وبعيد على صداع الراس وبعيد على حتى البليه. وإلا جينا نهضروا على البليه، انا مبلي غير Free Fire. كنلعب لعبات Free Fire بزاف وكنشوبي فيها وما نخلي ما ندير فيها، حيت هي الوحيدة اللي كتخليني calme. واحد النهار حطوا لينا الحضينه ديال ال criminel. يا سعدي ويا فرحي، اجمل خبر سمعته في حياتي، الحضينه ديال ال criminel اللي كنت ديما كنحلم انني نلبس داك ال skin، خصوصا ال skin الاحمر. كنت جالس انا وخويا الصغير في البيت، خويا صغير سميتو محمد، عنده 13 سنه. ديك الساعة ما كانش عنده التليفون، كان كيتفرج معايا وانا كنلعب، يعني انا كنلعب Free Fire، هو غير كيتفرج فيا وصافي. عطيت له 50 درهم، قلت له سير الحانوت اللي حدانا وجيبها لي اتصالات. ديك الساعة ما كانوش الناس اللي كيشوبيو في هذه اللعبه، يعني صحاب ال shop. يعني الا بغيت تشوبي خاصك تشوبي راسك، تمشي تشري كارطه ديال الاتصالات وتجي تدخلها في ال site ديالهم وتشوبي. خويا الصغير خرج للحانوت يتسخر ليا، انا حطيت التليفون فوق الطابله وبقيت مغمض عينيا وكنتخيل راسي جايب داك ال skin ديال ال criminel الاحمر اللي كنحلم به. واحد شوية هو يجيني واحد ال message في الواتساب. شديت التليفون، دخلت الواتساب وانا نشوف واحد الرقم غريب كاتب ليا: اعطيني الحساب ديال Free Fire ديالك. وايلي، يعني نعطي له ال compte ديالي؟ درت راسي ما عرفتوش وبلوكيتو بكل بروده. خويا الصغير تعطل عليا وماشي من عادته، دازت شي 20 دقيقة وهو باقي مازال ما جاش. واحد شوية وانا سمعت دقان في الباب، بقيت كنقول شكون شكون شكون، حتى شي واحد ما بغى يرد عليا. مشيت حليت الباب وانا نلقى خويا الصغير. المهم خويا الصغير جاب لي recharge ديال 50 درهم اتصالات، مشيت direct شحنتها في لعبات Free Fire، وديك الساعة كانوا دايرين ال double، عطاوني ال double. المهم جبت داك ال criminel اللي كنت كنحلم به، وصراحة الليل كامل وانا قصار، وتقول واش بغى يجيني النعاس بكثرة الفرحه. داك النهار باقي عاقل الدراري، قصرت حتى ل10 ديال الصباح، بيت نلعب انا وصحابي، وكل دقيقة كنبقى نستهزأ عليهم وكنبقى نلعبها عليهم: شوفوا انا جبت ال criminel وانتم ما جبتوش. راكم عارفين الدراري ديك العقلية ديال شحال هذه. الغدا ليه من بعد ما فقت، غسلت وجهي، غسلت السنيه وشربت واحد الكاس ديال الحليب. واحد شوية وانا نسمع التليفون كيصوني. فاش مشيت هزيت التليفون لقيت داك خونا اللي بلوكيتو، اللي كان صيفط ليا message في الواتساب وقال لي عطيني ال compte ديالك، لقيتو كيصوني لي في الواتساب. وايلي، انا بلوكيتو، كي دار صونا؟ بقيت كنقول مع راسي نجاوبو ما نجاوبوش، نجاوبو. ديك الساعة الدراري قطعت عليه ووليت بلوكيتو مرة اخرى. وصراحة بيني وبينكم دخلني شوية ديال الرعب وديال الخوف، بقيت كنقول كيفاش انا بلوكيتو البارح ولا صونا ليا اليوم بنفس النمرة وبنفس الواتساب؟ صراحة توسوست. دخلت ال Free Fire، بديت كنلعب مع صحابي وضاحكين وناشطين، عاودت لهم ال plan وما داو ما جابو، بقاو يضحكوا عليا، قالوا لي وايلي انت ديما كتضحك علينا، ديما كتكذب علينا، اش هاد التخربيق هذا؟ المهم لدرجة انني تيقتهم، قلت صافي وقيل انا راه غير كنخربق مع راسي. شوية وانا كنسمع الوالدات الغالي. مروان، مروان، اجي ولدي، جيب لي البوطه، اجي اجي الله يرضي عليك، انا ظهري كيوجعني ما قديتش ننزلها والدروج عالي بزاف. درت راسي ما سمعتهاش وكملت اللعب، حيتاش واحد خونا كان مرضني في واحد الطرح ديال ranked والغضير، وراكو عارفين الدراري داك الرفس ديال كلاوات. هبطت الوالدة راسها، نزلت البوطه ومشات جابت بوطه اخرى عامرة ولا طلعتها مسكينه على ظهرها، وانا باقي غير كنلعب مازال ما ساليتش. داز الوقت دغيا وفي الساعة جا الليل. المهم كانت ديك 12 ديال الليل تقريبا. واحد شوية هو يصوني لي التليفون ويجاوب راسو، انا ما شلتش كاع l'appel، جاوب راسو. صراحة نصدمت. شوية وانا كنسمع واحد الصوت غليظ كيهضر معايا. فالحين غير في Free Fire، والوليده ديالك باش تجيب لها البوطه لا، عونا عليكم بكري، ولكن انا ماشي سوقي انت وياها، انا جيت باش ناخذ لك هذا ال compte ديال Free Fire اللي عندك. نار الدراري، انا نصدمت فاش قال لي هاد الهضرة وفاش دوا معايا بهذا الصوت. واش انا تهاكيت؟ واش هذا هاكر اللي كيدوي معايا؟ بكثرة الخوف والخلعه حيدت ال batterie ديال التليفون وخليته مطفي. بكثرة الخلعة والصدمه ديال هذا الشيء اللي سمعت بودنيه، بقيت كندوي غير راسي: كيفاش؟ واش غيمشي لي ال compte ديال Free Fire اللي خسر عليه زبالة فلوس؟ ما يمكنش، لا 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 ما يمكنش. واش هذا اللي كيهضر معايا هاكر؟ ويلي. واحد شوية هي تدخل عليا الوليدة على غفلة وقالت لي: مروان عاوزي، مالك؟ مالك يا مروان كده راسك؟ الوليد: لا لا لا، والو، ما كان والو، ما كان والو، ما كان والو. صافي ديك الساعة الوليدة خرجات وبديت كنحاول نهدن راسي ونتقبل هذا الشيء اللي سمعت، يعني نواجه الواقع. واش هاكر اخترق لي الهاتف ديالي؟ واش شي جن حدايا؟ ما فهمتش، ما فهمت والو صراحه، غنهبل. بكثرة الحب والادمان ديالي لهاد اللعبه، شديت داك الهاتف، ركبت له ال batterie ديالو ودخلت direct للفيسبوك باش نشوف واش داه ليا شي واحد، واش اخترقوا شي واحد، واش باقي. المهم كلشي هو هذاك. دخلت ال Free Fire، كلشي هو هذاك. ديك الساعة درت التليفون القفل وحطيته حدايا وبقيت كنتنفس غير بشويه، حيت خوكم مازال مستريسي ومازال ما تقبلش هذا الشيء اللي وقع. شوية وانا نسمع داك الصوت اللي كنت déjà سمعته في التليفون كيدوي معايا من التلفازه. وايلي، كيفاش كيفاش؟ اسمع مروان، بلا ما تقصح راسك. راه حنا مراقبينك بجميع الاجهزة اللي عندكم في المنزل. وباش نزيدك واحد الحاجة اخرى، انا راني غير حداك، شعل التليفون غادي تشوفني. كيفاش؟ لا ما يمكنش، كيفاش غادي نشوفك؟ فين راك؟ ما كتبانش ليا. قلت لك حل التليفون وغادي تشوفني. ديك الساعة الدراري شديت التليفون حليته وانا نشوف واحد خونا لابس الكحل واقف مورايا. الدور اللي جيت ندور شدني من الجيافه. لا طلقني، لا لا، شنو بغيت عندي؟ قلت لك عطيني غير ال compte ديال Free Fire ديالك وغنمشي في حالي. لا ال compte، لا ال compte، لا نعطيك اي حاجة بغيت الا ال compte. ال compte لا، ال compte لا. مروان. ال compte لا. مروان نوض. ال compte. فيك مروان على ال compte. ديال الصباح. Free فيك Fire. مروان. Free Fire. مروان وفيك كنت ناعس ليا حتى 10. فيك ولدي، فيك مالك؟ كنت كنحلم ولا الوليدة؟ ويلي واش هذا الشيء؟ كنت كنحلم. المهم الدراري هذه مجرد قصة حكيتها لكم بلسان واحد الدري كان عاودها ليا في الانستغرام، وحاولت نزيد عليها شي لمسه من عندي باش نوصل لكم الفكرة بواحد الطريقة اللي زوينة. يعني اخوتي ما كاين لا هاكر ولا حتى شي وزه من هذا الشيء كامل اللي عاودته. الهاكر هو الادمان والحب الكبير اللي ولينا عاطين هذه اللعبة. يعني الدراري بكثرة ما ولينا كنحبوا هذه اللعبة بزاف وكنلعبوها بواحد الشكل كبير، ولينا كنحلموا بها حتى في الليل. والاغلبيه فيكم يكون وقع له هذا ال plan، ما يمكنش شي واحد ما وقعلوش هذا ال plan. انا عاودت لكم هذه القصة غير باش ترتبوا الامور ديالكم. لعب اخويا Free Fire، ولكن ما تنساش القراية وما تنساش الامور الشخصية ديالك، وخصوصا الوالدين. فاش تقول لك الوالدة ديالك جيب لي شي حاجة، سير اخويا حط داك التليفون وجيبها وارجع كمل اللعب ديالك. ما تعطيهاش وقت كثير، حياتك الشخصية هي الاولى، قرايتك الخدمة تاعك هي الاولى. عاد اخويا اجي لعب، العب ما كانش اللي يهضر معاك. وهاد الهضرة او القصة اللي عاودت لك راه مستحيل يعاودها لك شي واحد كينشئ محتوى ديال Free Fire من غير الريفولي، حيتاش كيما انت حاسبني خوك حتى انا حاسبك خويا، وكنصحك باش ما كان. ما كنقولكش ما تلعبش او كنقولك لا لعب، ولكن كنعطيك اقتراحات اللي تفيدك في الحياة تاعك. لعب اخويا وفي نفس الوقت قرا، وفي نفس الوقت لبي طلبات الوالدين، وها انت ناضي كناضي. OK ما تنساش ديروا معكم like الدراري، بغيتكم تبارطاجوا هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، هذا هو الطلب ديالي الوحيد. الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه الدراري، max partage، بغيتو نشوفهم بال partage باش ناس اخرين بحالكم حتى هما يستافدوا ويديو فكرة على Free Fire. ما تنساوش تدخلوا معنا لل groupe ديال الواتساب الدراري، غنخلي لكم الرابط تاعو في التعليق. مرحبا بكم، كان معكم خوكم ريفولي وديما ريفولي، وتهلاو.